اسمعني صاحبي، هذا الفيديو مش فيديو تحفيزي ولا جاي نطلع لك ال moral باللي كلش راه مليح ونبيع لك الاوهام تاع اصبر على روحك والحياة حلوة. سما اذا راك تشوف الفيديو عندك عادة مش مليح، دخان، ال porn، ال video games، الماكلة المش مليحة، والله انك تضيع وقتك وحاولت تحبسها وما قدرتش. المشكل مش في الظروف، المشكل هو انه انت عجباتك حالتك، حالة الضعف اللي راك فيها، لانه انت راك في fight صح، يا اما تكون انت المتحكم يا اما تولي عبد للشهوات تاعك. اللي يقول لك العادة تحبس بالتدريج ولا بشوي بشوي راه يكذب عليك برك صح، لانه العادة المش مليحة تتقطع مرة واحدة ولا ضربة واحدة، مش بشوي بشوي. لانه انا كنت 103 كيلو، تسمى كنت سمين، كنت مدمن video games الالعاب، كنت مدمن porn، كنت مدمن scrolling، كنت مدمن على بزاف حاجات وبطلتها، قطعتها مرة واحدة برك صاحبي، ضربة واحدة. وعلى بالي وش معناتها كي تكون مذلول قدام هذيك الرغبة تاعك. مش راح نعطيك نصايح cute، راح نعطيك اللي هو وش صح اللي يمشي. سما اذا كنت تحوس على هضرة حلوة وهضرة مليحة وكلش مليح، ما تشوفش هذا الفيديو، غير خرج من هذا الفيديو، parce que هذا الفيديو موش ليك. لانه اصلا القناة هذه مش مديوره لكاع الناس، هذه مديوره، القناة هذه مديوره لفئة محددة ولا فئة قليله برك، مديوره للناس اللي تطبق، اللي مش تسمع الهضرة ومن بعد تشوف فيديو اللي بعده وتشوف الفيديو اللي بعده، مديوره للناس اللي تشوف فيديو تدي منه القيمة ولا المعلومات وتطبقها direct، مديوره للناس الصح اللي حابين يتطوروا، اللي حابين يطوروا من رواح، اللي حاب يبني نسخه جديدة من روحه ولا نسخه قوية من روحه. سما بين قوسين برك هذه القناة مش مديوره لكاع الناس. سما اذا ما كنتش من الناس هذون غير خرج من القناة صاحبي. سما الا ما كنتش من هذو الناس اللي يطبقوا، اللي حابين يبدلوا حياتهم، اللي حابين يطوروا من رواحهم، غير بلوكيني صاحبي وما تزيدش تبعني. نرجعوا للفيديو تاعنا. اول حاجة لازم تفهمها هي علاش عقلك يغلب فيك. المشكل ما رايش في القلب ولا في النوايا، المشكل راه في مادة كيميائية في الراس تاعنا واسمها الدوبامين. هذا المادة هي الوقود تاع الرغبة، ربي خلقها باش تعطينا الطاقة نخدموا، نصيدوا، نتزوجوا. بصح العالم اللي رانا فيه دركا خدم اسلحة دمار شامل ضد هذه المادة. العادة المش مليحة اللي راك ديرها، السكر، تيك توك، porn، video games، اي عادة مش مليحة راح نقولوا لها عادة X. العادة X تعطيك دوبامين رخيص، كي تعطي لعقلك متعه ضخمة من الدوبامين بضغطه زر برك بلا حتى تعب، الدماغ تاعك يصرى له انفجار. وش يدير؟ يحمي روحه، يغلق ال receptors ولا المستقبلات. النتيجة واش؟ النتيجة تولي انسان بارد فاشل، ما عندك طاقة لوالو، تولي حتى الصلاة تجيك ثقيلة، تولي القراية تجيك مملة، الجيم يبان لك حرب صاحبي. علاش؟ لانه عقلك تعود على المكافاة السهلة. انت درك ماكش فاشل بالفطرة، انت مدمن على هذو الملهيات. الجهاز العصبي تاعك راه مخصي بالكيميائيات، وباش تبرى من هذه المرحلة ولا باش تخرج من هذه المرحلة لازم تعقب على مرحلة يسموها dopamine detox. لازم تتقبل الملل لفترة صح، والجوع للمتعه لفترة، باش دماغك يعاود يتنفس. الرجولة في هذه المرحلة هي انك تختار الوجع اللي يبنيك على المتعة اللي تذلك. اذا ما قدرتش تعيش 21 يوم بلا المتعة السهلة، انت رسميا ماكش متحكم في روحك كاع صح، انت راك مجرد روبو يتحكموا فيه اصحاب الشركات والتطبيقات والمواقع. ثاني حاجة تقول لي هيثم انا ارادتي ضعيفة، راني نضعف قدام هذه العادة X. باينة ارادتك ضعيفة صاحبي، لانه الارادة جاية كيما البطارية ولا كيما ال batterie، تبدا معمره الصباح وتخلص في العشية ولا في الليل، كي تعيا كي تجوع. اذا كنت معول غير على ارادتك باش تحارب العادة X، راك كيما اللي راح يحارب بموس تاع بطاطا صح. وحاجه اخرى نهضروا عليها the fraction rule ولا قانون المسافة. العقل مبرمج انه يتبع المسار السهل ولا يتبع الطريق السهلة. حاب تقطع عادة لازم تصعب الوصول لهذيك العادة، لازم تخلي الوصول ليها مستحيل. مثال، حاب تحبس ال social media مثلا، ما تكفيش انك ما تفتحش l'application برك، محيها direct صاحبي، désinstaller ها. كل مرة تحب تفتحها لازم télécharger l'application، دير ال mot de passe. هذا 60 ثانية هي اللي تخلي عقلك المنطقي يفيق، يقول لك واش راك دير. طارق بن زياد كي جاز على الاندلس حرق السفن باش ما يكونش كاين طريق باش يرجع، ولا ما يكونش كاين طريق للرجوع. même انت صاحبي لازم تحرق هذا الطريق للرجوع، ما تخليش باب باش ترجع صاحبي، لانه بزاف رجال حابين يتبدلوا بصح راه يدور مع خمسة من الناس هضرتهم غير على الافلام، scrolling، ترندات، ال games، يهضروا على الالعاب جدد، الالعاب تلعب معايا، تدخل معايا. كيفاش هذا حاب ينضبط ولا حاب يطور من روحه؟ لانه الراجل تاع الصح يعرف باللي البيئة تغلب الارادة. ما تقوليش ناثر فيهم ولا نجبدهم ليا، هذه كذبه برك صاحبي باش تقعد في المنطقة الراحة تاعك ولا ال comfort zone تاعك. النقطة الثالثة انه كاين سر كبير علاش الناس تفشل في قطع العادات، انهم يحاولوا يبدلوا واش يديروا وينساو يبدلوا شكون هما. اسمعني مليح صاحبي، اذا بقيت تشوف في روحك انت واحد سمين حاب ينقص ولا واحد ضايع حاب ينضبط راح تفشل. علاه؟ لانك راك تقاوم في الهوية الحقيقية تاعك. الفاشل واش يقول؟ يقول راني نسي ولا راني نحاول، نبطل الدخان، ولا راح نسيي نوض بكري. كلمة راني نسيي ولا راني نحاول هي ثغرة لقاتها لعقلك باش يهرب منها نهار يفشل، لانه الراجل صاحبي ما يسييش، الراجل يقرر direct. مثال، واحد عرض عليك تسكيف ولا عرض عليك كارو، قال لك هاك كارو، ما تقولوش راني نسيي نحبس الدخان، قول راني ما نتكيفش صاحبي، انا ما نتكيفش. وبين هذو الكلمات كاين فرق كبير صاحبي، لانه كي قلت له راني ما نتكيفش راك درت شغل جدار بينك وبين هذه العادة، ولا ما عدتش تشوف في روحك هذاك الشخص اللي يتكيف. هذه الهضرة تبان لك تاع تنمية بشرية ولا مش عارف هذا الخرطي، mais والله غتمشي الهضرة صح، لانه فيديوهاتي انا مش تاع تنمية بشرية ولا. المهم، رابع حاجة اللي هي الالم البديل. درك انا نقول الصح، العادة X خلات فجوة ولا فراغ في حياتك، اذا ما عمرتهاش حاجة توجع العقل تاعك راح يرجع للعادة القديمة. كاين قاعدة في الطبيعة تقول لك باللي الفراغ لازم يتملى، وباش تقتل العادة X لازم تستعمل الالم البديل. الدوبامين اللي حكينا عليه في الاول يطلع بزوج طرق، يا اما بالطريقة الرخيصة المتعة السريعة، ال porn، ال video games، junk food، scrolling اللي راح تدمرك من بعد، يا اما بالطريقة الغالية انك تحقق اهدافك، انك تروح للجيم، انك تقرا، انك تتعلم، انك تخدم. الالم والتعب يعطيك النشوة والفخر من بعد. كيفاش تطبق هذه القوة؟ كل ما تجيك الرغبة انك تدير العادة X، حس روحك راح ترجع للعادة، ما تقعدش في بلاصتك، ما تقعدش تتناقش مع روحك ولا لا لا ما نديرش هاك، لا لا ما ندير، عاقبها direct صح. مثال، جاتك الرغبة باش تفتح تيك توك مثلا، ارمي التليفون direct وروح دير 50 push-ups صح، حتى يعودوا يديك ما يقدروش يتحركوا. مثال، جاتك الرغبة انك تفتح porn مثلا، ارمي التليفون روح صلي زوج ركعات، روح اقرا القران. مثلا جاتك رغبة ولا حبيت تلعب game في كاش لعبه تحبها تايا، نوض direct وروح دوش صاحبي، دوش ما بارد. علاش نديرو كيما هاك؟ باش عقلك يربط الرغبة في العادة بالم جسدي. الدماغ تاعك يشوف كل ما تفكر في هذيك الرغبة ولا كل ما تفكر العادة راح يتفكر التعذيب اللي كان يصرى لهم، ال push-ups من الماء البارد، وراح يولي يخاف من هذيك الفكرة اصلا. سما الخطة دركا وشني؟ دركا كملنا الهضرة صح، وجا وقت الصح. على بالي واش راه يدور في راسك، راك تقول هي هضرته صح، هضرة هيثم صح، غدوه نبدا ان شاء الله. اسمعني مليح صاحبي، هذيك تاع غدوه نبدا هي اكبر مقبره للرجال والاحلام. اذا ما قطعش العادة دركا في هذه اللحظة تسمى راك ما درت والو صاحبي، وراك تضيع في وقتك برك. شوف واش دير صاحبي. اول حاجة، العادة اللي راهي مضيعاتك حبسها دركا صاحبي. اذا كان دخان رمية، اذا كان تطبيق ولا application محيها، اذا كان games مثلا عندك Play بيعها. ثاني حاجة، قاعدة 24 ساعة، ما تحكيليش على العام الجاي. تقدر تعيش 24 ساعة برك قدام الشهوة تاعك، اذا غلبت روحك اليوم غدوة راح تولي اقوى ولا راح تعود اقوى. ثالث حاجة اللي يديروها الناس ياسر، حبس ما تقول للناس انك حاب تتبدل، حبس ما تفتخر بحاجة مازال ما درتهاش كاع، لانه الراجل صاحبي يبان بالنتائج تاعو ولا الافعال تاعو. ونساو الدراري هما اللي يهضروا ياسر، ورينا النتائج صح. الفيديو دركا خلاص صح، تقدر تخرج من الفيديو وتنسى كلش وتولي تعيش حياتك عادي كضحيه للشهوات والظروف تاعك، وتقدر دركا تحبس التليفون ولا تطفي التليفون وتبدا تطبق direct وتطور من روحك وتحبس الحاجات اللي ما تفيدكش والحاجات اللي تضرك. انا دركا درت اللي عليا صاحبي، دركا بقات عندك انت صاحبي.